السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إليكم أعزائي الأحباب أهم فوائد زيت جوز الهند للشعر والبشرة. هنبدأ أولا إليك سيدتي. فوائد جوز الهند: أول حاجة للبشرة، أول حاجة مكافحة الشيخوخة. وفقا لبحث نشر في مجلة طبية للأغذية، أن زيت جوز الهند يساعد على مستوى الأكسدة، تحسين مستوى الأكسدة، ويمكن أيضا يعمل على إبطاء الشيخوخة. تاني حاجة بيعمل على تنظيف للوجه. زيت جوز الهند بشكل طبيعي بيساعد على تنظيف الوجه، حيث انه مضاد للجراثيم والفطريات، وله خصائص تساعد على ترطيب البشرة. لذلك هناك العديد من النساء تستخدمه ليلا لترطيب وجوههن واجسامهن ايضا. ببساطة يمكن استخدامه عن طريق فرقه في حركات دائرية على كامل الوجه والعنق، ثم اغسلي البقايا بالمطهر المفضل لك. تاني حاجة التشقق والشفاء. الشكوك في شفاهتنا يمكن أن تكون مصدر للقلق وعدم الراحة والحرج. عند تطبيق المواد الهلامية الكيميائية على الشفاه، فمن الممكن أن تستهلك هذه المواد عن طريق الخطأ، على الرغم من أنها سامة إلى حد ما، ويأتي جوز الهند كبديل مثالي في مثل هذه الحالات. تالت حاجة عندنا جوز الهند بيساعدنا في إيه؟ التخلص من خلايا الجلد الميتة. بنستخدمه إزاي؟ فرقه للجسم جيدا للتخلص من الخلايا الميتة من خلال خلط وزيت جوز الهند مع السكر. حاولي استخدام ذلك الوصفة عدة مرات في الأسبوع للحصول على جسم رطب. تاني حاجة أو تالت حاجة بيساعدنا في إيه؟ إزالة العرق. يحتوي زيت جوز الهند على حمض اللوريك الذي يساعد على في القضاء على البكتيريا التي تسببها العرق، وله رائحة خفيفة جدا تساعدك على التخلص من العرق والشعور بالراحة. ببساطة يمكن أن تضعي كمية منه في المناطق المتضررة من الجسم باستخدام أصابعك. أفركي بلطف لبعض دقائق حتى يمتص الزيت. إذا كنت تعاني من القشرة أو تعاني من جفاف الشعر، زيت جوز الهند لديه الأحماض الدهنية المثالية للمساعدة في تحسين هذه الظروف. ببساطة اخلطي ملعقة كبيرة من زيت جوز الهند مع 10 قطرات من الزيت العطري في فروة الرأس لمدة 3 دقايق، ثم اتركيه لمدة 30 دقيقة، وبعدها استحمي. زيت جوز الهند ليه فوائد عديدة وكتيرة جدا للشعر أيضا وللجسم. لحماية الشعر من الشمس: الشعر مثل الجلد هو عرضة للضرر أشعة الشمس. زيت جوز الهند هو واقي من الشمس. إذا كنت تخططي للخروج، دلكيه على شعرك وجسمك لحمايتهن، فهو فعال وآمن للأطفال والكبار على حد سواء. ليه فوائد كتير جدا يا بنات، وأيضا بيساعد برضو على تطويل الشعر لو استمرتي عليه باستمرار. بيساعد برضو على تحسين فروة الرأس وتحسين الدورة الدموية في الشعر. ليه فوائد كتير جدا. أتمنى أن أنا أكون فدتكم وقلت لكم يعني بعض من فوائد زيت جوز الهند. متنسوناش بقى يا حبايب قلبي في اللايك والشير والسبسكرايب ليصلك كل فيديوهاتي الجديدة.